فيه اقاويل، بلا ما نسموا الاسماء بمسمياتها، بانه البعض كان يريد ابعاد الحكم السابق اللي الناس كلها تعرفوا la correction تاعو في ولايه، لانه رئيس فريق او رئيس كوسا. رابطه سطيف الولائيه، كوسا، مسعود كوسا. البعض كان يريد نزع هذا الاسم، وكاين حتى البعض اتصلوا بالمحيط تاع الرئيس من اجل القول لزتشي بانه ما ديرش كوسا على راس لجنة التحكيم. لهذه الدرجة الناس ما زالت يعني من المكاتب السابقة ما زالت تخلط، يعني من حكام سابقين ما كانوش حابين كوسا يكون على رأسه، والبعض أيضا من بعد المقربين يحبوا يكسروا هذا النظام. علاش قلت لك تغير جذري؟ شفت كي وليت لكلامي رحت وجيت لعندي، جيت لهنايا، تغير جذري. L'arbitrage جا مسيو كوسا من الانسان محترم و il est propre و il est honnête، وانا نقول له لسي كوسا كمل وما تخافش. لازم يروحوا الناس اللي راهم يبزنسوا ويخدموا مع les arbitres والناس تعرفهم، لازم هذوك يروحوا، ما لازمش يقعدوا كاع في ال football و surtout niveau fédération. حنا رانا عارفين كلش، خاطرش في الجزائر كلشي يتبيع، كلشي يتبيع، غير دير حاجة même 12 تاع الليل يبيعوا لك هاو فلان. donc حنا عارفين كلش، non seulement يكون كوسا. Pourquoi cette méchanceté؟ يعني على الدراهم، على كلش، على الدراهم. نحي دراهم كاع الناس تروح، كاع ما يدوروش. واحد ما يحب الكره، واحد ما يحب الجزائر، يجيو غير الناس اللي propres، اللي يخافوا ربي ويحترموا الفريق ويحترموا كرة القدم. ولكن c'est pour ça اللي يحبوا يزعزعوا كوسا، نقول له ما تفشلش برك، كونك مع ضميرك وعندك عهد مع ربي سبحانه، ما لازمش تخون هذا العهد. Arbitrer correctement كيما الناس يتكلم عليك، خلي صورتك نظيفة يا سي كوسا. و c'est pour ça اللي كنت نقول. يعني انت تعتبر بلي مسعود كوسا dérange؟ Bien sûr dérange. Là انا je dérange، كي نهضر في ال plateau je dérange certains، je les dérange parce que رانا ندينونسي فيهم صباح وعشيه، هو يدينونسي، هو كاع رانا ندينونسي، on dérange ces gens-là. C'est pour ça اللي انايا نتمنى un jour، نتمنى نحضر لها un jour، نكون في البلاطو ولا ما نكونش، نسمع بها من اين لك هذا. تشوف الناس كيفاش يبداو ينكشفوا، غير يبداو يتخباو، يبداو بالتليفون يعيطوا رحم ما يديروا لنا ولا نجبدوا روحنا. هذوما اللي مرضوا ال football algérien. C'est pour ça اللي نقول لك l'arbitrage ماشي غير كوسا، لازم دير مع، كاين beaucoup d'anciens arbitres، المستوى الثقافي intellectuel honnête. Honnête، هادو كاع لازم يدخلوا باش هما يباريو la route للناس. انا اللي في التلفزيون اليوم في الهداف ما عندي حتى droit نفافوريزي X ولا Y باش ندي مع هذوك الناس، ما عنديش الحق، ni مع ربي ni مع ضميري ni مع la télé، la chaîne هذه. كاين الناس تستعمل هاد الشوفات هاد، لازم يروحوا يا اخي. هذا يقول لك لازم تغير، ماشي دوك في première réunion يبدا يحاوز مسيو شي يغير القوانين كيما دار ال président اللي فات، دا غير قوانين وقعد هو قال يغير القوانين ويدير. لازم الوقت. يغير ولازم الامور. Mais قبل ما نولي لك. Mais انا نقولها لك اليوم ونزيد نعاودها لك ونحبس هنا، le mal راهو في ال championnat ماشي في l'équipe nationale. سهله، كل غدو كل نهار دير équipe nationale. Le mal راهو في ال championnat et certains présidents de club doivent quitter le football algérien، ما يزيدوش يدخلوا même لل stade. واضح.